نتحملوا مسؤوليتنا ونقولوا الاسلام يسيء الى المراه انطلاقا من هذا الحديث، او نقولوا هذه الاحاديث تسيء الاسلام ونحيدها ونقلبوا على قراءه حديثي يعني حداثيه، قراءه متنوره لتراثنا الفقهي تراثنا الاسلامي وننطلق من جديد. من بين احاديث ايضا المنسوبه الى الرسول وهي اكثر اساءه الى المراه واكثر تعارضا وضرب في عمق القران الكريم، حديث يقول لا يسأل الرجل فيما ضرب اهله. يضربها يعني فيدير، ولكن لا يسأل، له كل حريه يمارس عليها كل اشكال ديال التعليم. من بين الاحاديث ايضا علقوا الصوت حتى يراه اهل البيت فانه ادب له. صوروا المراه تدخل الى المنزل، في المنزل فين ما دار كتلقى الصماطي والقنادب معلقين والعصير، قال لك هذا تأديب لهن وأدب لهن. فين هو التكريم؟ فين هي المودة؟ فين هي السكينة؟ المرأة داخلة ولا في بيتها في كوميسيرية في عهد أفكار. ماشي بين السكينة والرحمة فيما تدور تلقى أدوات التعذيب ديالها معلقة وتقول هذا تشريع وهذا تكريم لهن. يدري في جوجل وغادي يخرجوا لك موجودة الأحاديث. سي سعيد من فضلكم شكرا على حضوركم المستمر، ولكن خليوا المحاضر ومن بعد تمام احترام المحاضر. لا حنا خصنا نوقفوا على تراثنا بكل شجاعه ونشوفوه ونتاكدوا من الجوانب السلبيه ونقطعوا معها. اما نغطيوها هذا ستبقى مستمره، هي التي ستؤثر على الاجيال. وذكر سي احمد هذا الفقيه اللي مازال تدعى له فتواه وبرنامجه الى اليوم، وقبل ربما سنتين ومازال الائمه في اسبانيا وفرنسا يحاكموا لانهم يحرضون المؤمنين على ضرب زوجاتهم باسم هذه الاحاديث وباسم الشريعه. من بين الاحاديث ايضا التي تشرعن التعذيب وتشرعن ايضا الاهانه والادلال للمراه، هناك حديث يقول استعينوا على النساء بالعري فإن المرأة إذا كثرت ثيابها وأحسنت زينتها أحبت الخروج. عري المرأة جوعها في دارها لأن راه لا دارت لباس زوين وتحسنت غادي تخرج على برا. فين هي المودة؟ فين هي السكينة؟ فين هو الاحترام؟ فين هو التقدير ملي كتعطيه هذه الأحاديث المرأة؟ علق لها الصماطي، جوعها، عريها. كيفاش بغيتي المرأة تشعر أنها إنسانة وأن شقيقة الرجل وأن بينهما مودة ورحمة وأن بينهما أشياء كثيرة، اللغة بينما حب بينهم حميمية. فين هذه العناصر كلها؟ لا سواء اللي ذكر القرآن أو اللي كنعيشوها حنا في حياتنا اليومية. من بين الأحاديث أيضا أعتذر غادي نذكرها لكم ولكن سنعتذر مسبقا. حديث يقول والذي نفسي بيده لو كان من قدمه إلى مفرق رأسه قرحة تنجس بالقيح والصديد ثم استقبلته، يعني المرأة تلحسه ما أدت حقها. شنو داير له هذا الرجل اللي يكون كله قيح وكله صديد وتلحسه؟ اش هاد الصورة البشعة هذه؟ الصورة البشعة ولا لا تؤدي له حقه. اش من حق عاطي هذا الرجل؟ واش عاطيها الحياة؟ عاطيها الروح؟ عاطيها الصحة؟ شنو عاطيها؟ يوفر لها الصماطي، يوفر لها العلا، يوفر لها وتتلحسوا من فوق. فين باغيين نوصلوا حنا بهاد الصور البشعة اللي كنشوفوا؟ طبعا هذا تراث تنسخروا منه ولكن راه جوج راه كيشكل لنا نفسيتنا هويتنا ذهنيتنا بهذا. نشوفوا لان كونوا متاكدين راه لا دار استفتاء نازي وحقيقي للمغاربه على تشريع الضرب ولا يعني حبس المراه في الدار ومنعها من التعليم، غالبا غادي يصوتوا على هذه القوانين الجديده. وحنا في القرن 21
الحكومة اللي انتهت ولايتها بمشروع القانون الجنائي. من بين الأمور اللي جا بها اللي انتهت الصباح جناية الشرف، يعني راه كينزل العقوبة من الإعدام إلى شهور قابلة أن تكون موقوفة التنفيذ. تعطي الحق للراجل ولكل أفراد الأسرة أنهم يقتلوا الزوجة في حالة لقاء معشوقة. طبعا واحد غادي يقتل أي واحد ويقول أنا لقيت مع شي واحد هرب من الباب وبقات غير هي، راه اللي بغى يتخلص من مراته يتخلص منها بهذه الطريقة بسهولة. هذا خطير أن في واحد القرن 21 ونشرعين هذا النوع ديال القتل، النوع ديال الإجرام باسم الشرف. المرأة هي موضوع تيكشف لينا حنا على حقيقتنا، سواء كانت حقيقتنا الدينية ولا حقيقتنا الاجتماعية ولا حقيقتنا النفسية. بالأمور أيضا التي تسربت الدين وصارت هي جزء لا يتجزأ من الدين، أن المرأة لا تدخل الجنة إلا إذا رضى عليها الزوج. محسوم الأمر، تعبد تصلي دير أي عمل من أجل التقرب إلى الله، لن تدخل الجنة إلا برضا الزوج. هناك أحاديث كثيرة من بينها: لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني. لا ينظر إلي الله إلا لا شكرت الزوج ديالها ورضى عليها الزوج عند الله. يعني رضا الله موقوف ومشروط برضا الزوج. كما قلت أن مشكلتنا هي من 14 القرن وشرعناها، والآن كيجيو الفقهاء والشيوخ يقول لك الإسلام كرم المرأة، الدين كرم المرأة. أنا كنقول لهم غير يجيو يوريونا فينا هو هذا التكريم، بينوه لنا على أرض الواقع. الخلع منذ أن شرعه الفقهاء إلى المدونات الأسرة نوعا ما خفت منه. الخلع كان يشترط إرضاء الزوج، أن يرضى الزوج، واللي كي يرضى الزوج على الزوجة أن تعطيه كل ما تملك. ومشاو عدد من الفقهاء تعطيه حتى عقاش الشعر، هذاك اللي كتربط به الشعر ياخذوا له، لا يترك لها أي شيء. الإمام مالك قال لم يجد واحد من المعتمدين من الأئمة والفقهاء المعتمدين أنكر هذا الأمر، ولكن الإمام مالك قال هذا ليس من مكارم الأخلاق، باش المرأة تعطيها صدق وتاخذ منها أضعاف ما عطيتيها حتى باش كتربط شعرها ديالها. ولكن الإمام مالك ما قالش هذا ليس من الدين، قال هذا ليس من مكارم الأخلاق. كان من المفروض يقول أن هذا ليس من الدين، أعطيتيها صدقة وفي حالة إلا بغات هذا التشريع اللي داروا هما بغات تخالف كما ردي عليه حديقته ترد عليك داك الشيء اللي عطيتيها وانتهى الأمر. ولكن فقهاءنا حتى عندنا في المغرب يفرضون إرضاء الزوجة لزوجها، الأمر اللي كيجعل كما قلت في البداية ذاك النكاح ولكن تصبح المرأة عبدا للزوج، هي لا تستطيع أن ترضيه وبالتالي تظل رهينة بيده. كذلك موضوع الطلاق، شروط الطلاق بالنسبة للرجل يقول امرأته طالق وخا بلا ما يحضر العدول وبلا ما يكتب الطالق صافي انتهى راه طالق. هذا التشريع الإسلامي اللي جا فيه. بينما هي إذا أرادت تطلق زوجها عليها أن تثبت الضرر، وإثبات الضرر من سابع المستحيلات. نفس الشيء فيما يتعلق بالنفقة. النفقة من ناحية شرعية تجب الزوج على الزوجة، ولكن في حالة الشذوذ يعني صفحة النشوز عفوا حالة النشوز إذا رفضت أنها تستجب لرغبته يوقف عليها النفقة. وعرفتوا هذه الرغبات ديال الزوجية لا تنتهي بحسب هذا الفقيه، يدعوها وتستجيب له وحتى ولو كانت على النور لا تخبز، يقول لها أجي يمارس عليها شذوذه وليس لها الحق في أن ترفض. وإذا رفضت ستظل الملائكة تلعنها حتى ترضي زوجها حتى تستجيب له.
هذه من الأمور التي تجعل الزوجة رهينة ورق بيد الزوجة. نفس الشيء فيما يتعلق بالحضانة. من شروط اللي حددها المدونة الأسرة وخارج الجديد ديالها، الحاضنة لا تتزوج، المرأة اللي طلقت وبقات عندها الولادة ما تزوجش إلا بواحد الشروط محددة. أولا يكون الدري فوق 7 سنين، قبل 7 سنين ما تزوجش، بمعنى لا كانت يلا خرجت حملة ولا يلا عندها الوليد صغير في عمره شهر ليس من حقها الزواج حتى إلا توصل 7 سنين. وحتى بعد كتشرط المدونة الرجل يعلم ويمر عام بزواجنا. وهنا كيرجعوا الحيال، النساء يتزوجن ولكن يدرن تكتم حتى يمر العام ثم يعلن الزواج. من بين الأمور التي تستفز الحقوقيين وتستفز الحزمة تحت كل ضمير يقين، كل ضمير حي، ما يتعلق بالإرث. مجتمعنا كله يعرف أن المرأة كتخدم أكثر من الرجل، تنتج أكثر، ولكن في حالة وفاة الأب المرأة كتاخذ فقط نصف ما ياخذه الرجل، واخا تكون هي بنات الدار، واخا تكون هي اللي صرفت على ذاك الولد باش قرا، كيجي كيدي منها الضعفين وكتاخذ هي ضعف. كل ما تطرح هذا الموضوع كل ما اتهم الذين ينادون بالمساواة في الإرث بأنهم ضد الدين، ضد الشريعة، وأنهم كيخربوا الشريعة. علاش؟ لأن الأمر كيتعلق بالمرأة. وللأسف حتى المدونات الآن في المسألة ديال الغراوي تيغلب على الاجتهادات الفقهية الجانب الذكوري أو الثقافة الذكورية. فسروا آية قرآنية واضحة لا تحتاج إلى جهد في التفسير، ولأبوي لكل واحد منهما السدس إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. مدونتنا إلى الآن والمدونات السابقة تيفسروا هذا، تيخلون النص كما هو، ولكن التطبيق ديالو كيمشيو في أن الثلث الباقي، بمعنى الأم لا تأخذ ثلث من أصل التركة ولكن تأخذ ثلث الباقي، بمعنى الأم إذا كان عندها ولدها وعنده باه، يعني هي والرجل والولد ومات الولد، الأم كدي ضعف الأب، لأن الأب عاصي غيدي سهم والأم غدي سهمين. الفقهاء قالوا لا، الأم غتدي الثلث، يعني ياخذ الولد بالفريضة غادي ياخذ النصيب ديالو، وما تبقى تأخذ منه الأم الثلث، وهذا كيعطيها نصف ما يأخذه الزوج. إذا هنا القراءة التراثية المتعصبة لجنس الذكر فرضت على الفقهاء أن يؤولوا هذه الآية ليعطي للأنثى نصف ما تستحقه من تركة الابن أو البنت إلى توفات. افترضوا مثلا بنت توفات وخلات زوج وأم وأب، الزوج غادي ياخذ النصف، الأب هذاك النصف الباقي غتاخذ منه الأم الثلث، والأب غياخذ عاصب وغادي يعطيه ضعفي نصيب المرأة. إذا هنا باش ما نطول شيء كيتطرح سؤال، باش يمكن لنا نحرروا المرأة؟ واش نحرروها بهذه التشريعات بهذه الفتاوى الفقهية أو نحرروها بالقانون المدني؟ ما تحقق من 14 القرن إلى الآن على المستوى الفقهي ظل يكرس ويشرعن قهر المرأة. ملي بدات النضالات النسائية، النضالات الحقوقية، يعني دخل القانون المدني ضامنا للمرأة
حقوقها. إذا الحقوق والمكتسبات التي تستفيد من المرأة الآن هو من فضل ونتيجة للنضالات ونتيجة للقانون المدني. ومجاراة الاجتهادات اللي جات من بعد هي اجتهادات تجاري القانون المدني، وبالتالي الفقه الإسلامي لم يأخذ مبادرة ولا يمكن أن نعول عليه في ضمان مزيد من المكتسبات ومزيد من الحقوق للمرأة، لأن في أي لحظة فتوى تغير مجرى القوانين، بينما القوانين المدنية لا يمكن أن تغيرها فتوى، تظل القوانين المدنية سارية. من هنا تجي الدعوة إلى ضرورة أن تنخرط كل فصائل النسائية، حركات النسائية، المجتمع المدني، الأحزاب السياسية، كل الحداثين وكل الديمقراطيين أمرين اثنين. الأمر الأول إنتاج مزيد من المكتسبات ومزيد من الحقوق وتحسينها، لأن في أي لحظة غادي تبقى ردة. إذا اجتاحت العالم الإسلامي موجة ديال الحركات الإسلامية كلهم متأكدين أن هناك ردة حقيقية على مستوى الحقوق. والمستوى الثاني، الجانب الثاني، هو أن الاجتهاد والقراءات لا تبقى حكرا على فئة معينة، ولكن فئة الفقه. الاجتهاد ملك مشاع للجميع، كلنا مسلمون وكلنا من حقنا أن نمارس الاجتهاد بما يخدم مصالحنا، بما يخدم واقعنا، بما يخدم غاياتنا وأهدافنا. ما يجيش ضل حابس القرن الأول الهجري يفتي لي في ظروف معيشتي وفي معاملتي لزوجتي وللآخرين، لا يفتي لي في كيف أتصرف، كيف أتعامل، كيف أخطط لحياتي ولمستقبلي. شكرا. نمر إلى النقاش. هل هناك من يريد؟ أستاذة، خليكم تكونوا تدخلاتكم على أسئلة موجهة للمحاضرين، وفي مدة لا تتجاوز دقيقة، وسوف أحرص على أن يتم احترام هذا الأمر. أستاذة فاطمة، تفضلي. اللي كانت معنا من داخل الفقه اللي زوين هو هذا الفقه كيتساجد بزاف مع الامثال الشعبيه، باقي حتى حد ما انتبه لها، واللي دارنا عامره بالعصاي وبابا مابقاش باش يصوت امي. هذه وحده. الثانيه في الصداق، عندنا واحد الصداق كارثي سميتو صداق معيوفه. شنو صداق معيوفه؟ هو ملي الراجل كيرفض المراه قبل ما تيدخل بها، كيعطيها نص ديال الصداق، كيرد لها نص الحوايج، ولا هي ملي كترفضو خاصها تردو كلشي. هذه بعد امتهان الكرامه. انا بالنسبه لي في المداخلات كلها شنو كنلاحظ؟ هو واحد التوتر بين زمن الوحي وزمن الواقع. وهذا التوتر اشنو تيعطي في تعدد التفسيرات اللي شرحها الاستاذ الخليشي. كيعطي مع وحده المرجعيه. ما نساوش ان السلطه الثقافيه كتولي سلطه سياسيه، وحاليا من خلال القراءات ديالكم هو انتقال من مبدا النظري طوبه الى الواقع. شنو كان اللحظه الاولى؟ انطلاقا من القراءه ديال قانون جدلي، كان يمشي الفقه طويلا على راسه. الان وهذا ما كنسميه انا فقهنه الواقع، يعني الواقع كيخضع للفقه. حاليا في ظل هذه الاجتهادات وفي هذه الندوات هو واقعيه الفقه، بمعنى ان نساير الفقه الاحداث المسترسله في المجتمع العربي. طبعا هذه الاشكاليه كيفاش نفكروا من داخلها في الاجتهاد في افق تغيير السلطه الذكوريه، وننتزعوا هذا ماشي على المستوى السياسي والاجتماعي ولكن حتى على المستوى الثقافي والتربوي. صافي. Ma première question, Monsieur Khalichi. Vous avez parlé tout à l'heure de la Constitution qui pouvait nous faire avancer, nous faire sortir un peu de cette obscurité. Moi, je vous dis, ce qui dérange un petit peu, c'est que même avec la Constitution, il se comporte comme il se comporte avec le Coran. Il y a des interprétations différentes. Chacun a ses propres interprétations. Et ces interprétations peuvent continuer à mener à la discrimination ou au non-respect des différences culturelles, religieuses et autres.
tant que, comme l'a dit monsieur hier, tant que le reste ne suit pas, l'éducation, les médias, etc. S'il n'y a pas une véritable volonté et que tout le monde se mobilise, on va continuer à fonctionner comme tout le monde a fonctionné avec le Coran. En ce qui concerne le droit coutumier à Mazir, effectivement, je reprends un peu ce qu'a dit monsieur Hassid tout à l'heure, c'est en ce qui concerne notre histoire, à chaque fois les gens se basent sur le Jazira al-Arabia en disant les Arabes avant l'islam, nous avant l'islam. Ce n'est pas nous ça. Nous sommes en Afrique du Nord, nous ne sommes pas au Moyen-Orient et nous ne sommes pas le Jazira al-Arabia. Il faut savoir poser la question autrement. L'Afrique du Nord avant l'islam, Imaziren avant l'islam, et non pas nous les Arabes avant l'islam. C'était pas nous ça. Nous étions à une autre ère où il n'y avait pas d'Arabes sur ce territoire, ni de langue arabe. Alors je donne aussi quelques références pour les gens qui veulent aller un petit peu voir un petit peu l'histoire des Berbères. Vous avez Histoire des Berbères par Gabriel Camps ou par notre cher Mohamed Shafir, 33 siècles de l'histoire des Imaziren, de Mohamed Shafir. Et c'est en plusieurs langues celui de Mohamed Shafir. Je rejoins une dernière remarque en ce qui concerne les sanctions et tout ça. Bon, il n'y avait pas de prison du temps des droits coutumiers, etc. Même la prison n'existait pas. Il y avait les sanctions et vraiment la dernière chose, c'était l'exil. On jette la personne en dehors de la tribu. Une sanction contre la violence contre la femme, il y avait la violence physique, mais la violence verbale aussi était stipulée dans le droit coutumier. Celui qui insulte une femme, il paye tant et tant. Voilà, t'as Merci. سي مصطفى ردا حول ما سمعناه لحظات في تدخل الاستاذ سعيد نكحل على من يبرر ويتحجج ليبرر ما لا يعجبه من احاديث بدعوى انها ضعيفه. انا كنطلب منه انه يقتني صحيح البخاري الذي تعتبر كل المؤسسات الدينيه بما فيها مجلسنا العلمي الذي اقر حد الرده تعتبره اقدس كتاب بعد القران. ومنهم من يقول ان تهدم الكعبه ولا يسقط البخاري، لان هؤلاء الذين يبررون كل ما لا يعجبهم بدعوى انها ضعيفه ثم بعد ذلك يقولون هذا صحيح، يعلم هؤلاء ان دور الفقهاء الذي يتم استعمالهم في استغلال الدين من اجل الحكم وتضييق الحقوق والحريات هو تقديم ما يخدم هذا الغرض من احاديث واضعاف ما لا يخدم هذا الغرض. فمثلا اثناء الربيع الديمقراطي تمت تقويه ميزونافو ديال الحديث كان ضعيفا فاصبح يذكر في كل المساجد والمنابر لكبح ثورات محتمله في بلدان دينيه قمعيه، وهو هذا الحديث ربما الصياغه ديال الماشيه اللي كاين جوجل اللي وهو طاعه الحاكم واجبه ولو اكل رزقك وسلخ جيدتك او ما شابه. يقدر يتقال حتى على المساواه ديال المراه والرجل. وكذلك تم تقديم وتثمين احاديث اثناء صياغه المدونات الاسريه والدساتير. دابا السؤال بعيدا عن الملائمه التي ننشدها وناملها بين النص الديني والقوانين والدساتير والحريات والحقوق، هل هناك امل ان تقرر جهه ما اختيار واحد الجزء من النص الديني حديثا كان ام ايات الذي يمكن استعماله في سن القوانين واحترام الجزء الاخر دون مناقشته؟ دونك ناخذ واحد الجزء اللي نقولوا هذا كيصلح لنا القوانين وشكرا. شكرا. قبل ما نعطي الكلمه لاسباب تتعلق بالتزام سابق للاستاذ خمريشي، كنطلب من المتدخلين اللي عندهم سؤال غيوجهوه للسي الخمريشي من اللائحه اللي عندي هما اللي نعطيهم الكلمه، واذا ما كانش عندهم اسمح لي غادي ندوز اسم باسم. اذا كان شي نقاش مع الاخوين المحاضرين مع هذا السي الخمريشي يخليوه من بعد ما ينصرف الاستاذ الخمريشي مشكورا، ولا ما كان شيء يمتنعوا عليه. سي طارق عندك الاسم السي الخمريشي؟ لا صادقين. نعم تفضل. ولكن بعد ذلك سأعود إلى تفضل بسرعه. تفضل. فقط بالنسبة للأستاذ الخمريشي أريد أن أطرح سؤال حيران في المرة نادياني هي الرأي، لأن الرأي لا ينبغي أن نرسله ونعلمه على الجميع، لأن
بأن هناك من الناس الذين هم يندفعون ويعتبرون بأن لديهم رأي. شكرا سي صدقي سي ديال الاستاذ ديال اذا كان هناك سؤال توجه للاستاذ الخمليشي. نعم طبعا ثم نعود بعد سأعود الى الاستاذ عصير والاستاذ. بالنسبه للاستاذ الخمليشي طبعا اشكرك على المداخله الطيبه، لكن خلقت لي واحد النوع من ماشي لبس ولا بعض التساؤل. طبعا في القران تنجد آية قائلة بالضرب كتهديد، وآية قائلة بالمعاشرة بالمعروف وبعدم إلحاق الضرر. يمكن نقولوا هناك تناقض، ممكن هذه قراءة أولية. يمكن نقولوا لا ما كاينش تناقض، فهمتيني. يمكن نقولوا أن الأساس هو التعامل بالمعروف، ولكن عند النشوز الضرب كذلك ممكن. إذا يمكن يكون واحد النوع من التساكن بين الآية القائلة بالضرب والآية القائلة بالمعاشرة بالمعروف، ما كاينش تنافر. لكن المشكل معنى هذا أن ما كاينش هذا ماشي تفسير، هذا اختيار اختاروا في باب من الآيات، إما أرجح الواحدة ضد الأخرى أو لا أوفق بينهما لكي يتساكنا في إطار نظام واحد. هذه إمكانيات. لكن المشكل اللي يطرح لي أنا هو أن بعض التدينات، بعض التفسيرات تقول أن النظام الدستوري ككل وأن الدستور ككل هو طاغوت، بعدما نديروا بالدستور وهذا كفر. نختار نرجعوا للنص الديني القرآن والسنة ونطبق هذا حرفا. هذا هو الإشكال. هذا هو الإشكال. شكرا. النجية، واش كاين شي سؤال للسي الخميشي أو لا؟ لا. لا غادي نمشي لأي حاجة. سعيد. السؤال ديال السي لا سعيد اللي سميتو سعيد. Oui, أنا سميتو سعيد. Je suis un scientifique et la sacralité pour moi n'existe pas. Est-ce que vous avez une question à poser? J'ai une question, mais le monsieur là, il a posé la question, il a répondu. Eh ben c'est bien pour tout le monde. أوداد أنا بزاف. أوداد السؤال الأستاذ الخمليشي نشكره من طبيعة الحال. واحد الاشكاليه قالها السي الخمليشي وهو على التفسير كما قال الاستاذ، ولكن عندنا واحد المشكل. الا بحثنا التاريخ ديال التفاسير كنشوفوا مثلا الناس كاع في الشيوخ ولا اللي حاولوا يفسروا هذا الشيء من 103 هجريه من مجاهد الى الكميري في 1393 و 1400 عمرهم اتفقوا على تفسير واحد ولا آية واحدة ولا حتى شي حاجة. ما كاينش ان سول دينوميناتور كومون. كيفاش غنزيدو؟ ميرسي. نزهة عندك شي سؤال للسي الخميشي أو لا؟ نعم أم لا؟ أنا عندي اقتراح. لا نعم أم لا؟ رقية الأستاذ الخميشي. شكرا. السلام عليكم. عندي واحد السؤال. قلتي السي الخميشي قلتي بلي علينا تبني النظام الدستوري. النظام الدستوري قلتي بلي هو توافق بين تقرير الأحكام التي تنظم الحياة بيننا وبربطه بالمرجعية الدينية ديالنا اللي هي القرآن والسنة. واش هذا الشيء كيعني اختيار أحكام تناسبنا والتي لا تناسبنا علينا دربها، أم في ضوء الآيات تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ إذا زعما واش خاصنا ناخذوا داكشي اللي مزيان اللي يتناسب اللي يتادابطا معنا اللي زعما مادابطي لا سيتوياسيون ديالنا ونخليو داكشي اللي باقي ولا؟ غزلان سؤال السي الخميشي لا. خديجة لا. بشير لا. شكرا. سي الخميشي عندك الكلمة. عندك نقاش لا ماشي انت. لا سي البشير ولا عفوا سي الخميشي.
السلام عليكم. في البداية نشكر السادة المحاضرين، نشكر السيد الخميشي على كلمته القيمة. ربما السؤال الذي أريد أن أطرحه في هذه المناسبة وهو يتعلق يعني التفاسير ربما المذكورة، يعني التي ربما تعود إلى